اصبر اقعد زين خليني اصورك. ناظر هذا بصور انسدح. اجلس زين اجلس زين. شوفوا اليوم طق الثوب. ارحم ابوك غط شوف صار طويل ان شاء الله عليك. ها انسدح يا اخي، قم خلني اصور ثوبك. ها قم. والله سحب علينا. يلا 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 يلا، كفو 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 والله يا الثوب جميل. يلا نمشي بسم الله. يلا يلا يلا، ترك زعل فين سروال. نمشي ها يلا يلا بسم الله بسم الله. ما تمسك الدركسون. يلا خلاص خلاص نمزح نمزح. يلا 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 خلاص خلاص شوف مو مخلي دركسون. خلاص سلطان يلا. شوفوا شوفوا، جبت له هذا طلعته برا، وجبت هذا الرمل. اصبر اصبر اصبر، شوف شوف شوف، خلينا نشوف ردة فعله مع الرمل. خلينا نشوف ردة الفعل مع الرمل. يكفي. الحين بيقول ابوي انهبل، ايش السالفة؟ ايوه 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 انهبل حولها. اتوقع انهم يقولون التراب هذا صالح للاكل او شيء زي كذا، اتذكر بقرا عنه واقول لكم. دب اللعبه الولد. حلينا الموضوع، طلعنا برا. صار يدفه، ايش دعوه؟ متفقين تلعب فيه، متفقين تلعب فيه، هي اشوى. يلا سلطان قل كذا بس يا رجال، والله قل كذا، ايش فيك؟ ايه يوم طلعناك حبيته. قل كذا قل كذا، ها ايوه ايوه يلا. صح عليك، يحسسني اني اب مثالي وانا ضايع، بس عادي راضي انا. ايوه كفو، يلا كمل، خليهم يدرون الناس اني اسوي شيء صح. كفو كفو، صح؟ ابوك كويس صح؟ صح؟ ها؟ كفو شفتوا؟